صلى الله عليه وسلم احسن هلال شعبان لرمضان رمضان وكان عليه الصلاه والسلام تعقد من ما لا يبدو من غيره وقال عليه الصلاه والسلام لا يتقدم ان احدكم رمضان بصوم يوم او يومين الا ان يكون رجل كان يصوم يوما فليصوم ذلك اليوم وقال عليه الصلاه والسلام في هذه الليله التي يعني ليله الاسم من شعب ما يعني فكل ومرور بني ادم في هذه السنه

على حتى يأتي والفجر وقال الله ما فرد في السجد هو من البذر الشريع ما طرف الناس في أكمر بلاد من إيقاظ السرود وبيع على البيوت والجدران وتباهوهم وبذلك واجتماعهم لله واللعيب من نار وإن عسى أن يكون ذلك وهو جل الغالي اتخاذا برسول الهموم في إيقاظ السرود للدواري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منكرين فيها يفرق كل أمر أمين أمر من, من عندنا إنا كنا مرسلين الحمد <applause> لله فلا لنا ولا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بين يدي الساعه ما يدع الا رسولا قد رشد وبين فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر إلى شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي